عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم فيديو جديد ان شاء الله في ورشه الكروشي. غنتعلموا غرزه العمود بلفتين كما درنا الحصه اللي فاتت، غرزه عمود بلفه واحده كما العاده. سميتو الصوفه ديالنا الكروشي، مقياس الدفتر اللي كنديروا فيه يعني الغرزه والشكل ديالها في الباترون. نقولوا بسم الله ان شاء الله. غنديروا بعدا الشكل ديالها. عندنا غرزه عمود، عندنا بلفتين بحال هكا. الرمز ديالها هو هذا الشكل ديال الطي. المره اللي فاتت كنا كنديروا هي ضربه وحده، هي لفه وحده. المره الثانيه كنديروا لفتين، يعني جوج لفات. هذا هو الرمز ديالها بالطي، بحال كنا دايرين في عمود. درنا له لفه وحده، ملي زدنا الثانيه كتكون بلفتين. دابا ان شاء الله ندوزو للتطبيق ديالها بالكروشي. بسم الله تبارك الله الكريم. كما العاده كناخذوا الخيط ديالنا، كنديروا داك، سمحوا لي نبقى ديال الصوفه بحال هكا. كنديروا اللويه ديال الكروشي، كنجبدوا في وسط منها باش كنديروا الخريصه اللي كنبداو بها هكا. ندير واحد 12. انا دابا خدينا هي كقاعده 12 سلسله، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كنا ديك المره كنا كنقولوا بلفه واحده باش كنتقلوا من سطر لسطر، كنطلعوا بثلاثه ديال الغرز ياكم البنات. هذا هي القاعده اللي خدينا المره اللي فاتت. دابا بلفتين، الا كانت عندنا بجوج لفات كنديروه كنطلعوا بربعه، يعني العلو ديالو كيكبر. يعني هذيك الغرزه شحال ما زدنا من الاخر الا كنكبروا العلو ديال الغرزه، يعني غنطلعوا بربعه. ها الاولى، ها الثانيه، سمحوا لي، ها الثالثه، ها الرابعه. جوج لفات، يعني في المره اللي فاتت كنا كنديروا لفه واحده، دابا بجوج لفات، يعني غنلفوا اللفه الثانيه. ها هما، هذه الفكره، جوج لفات. يعني الا كانت ثلاثه غنزيدوا ثلاثه، وغنزيدوا سلسله تكون 5 سلسلات. ولكن حنا دابا عندنا جوج لفات، اللفه الاولى اللفه الثانيه. غنحسبوا الخامسه ونرجعوا لها. 1 4 في الخامسه غنخدموا، غنديروا فهاد نصف العمود ديال في نفس الفي بحال هكا. غنجبدوا الخيط من هذاك العوينه ديال نصف في. ها هما شحال عندنا دابا؟ 4 ديال 4 ديال العيون اللي عندنا فوق الكروشي. غنجبد جوج الاولى، بقاونا 3. غنجبد جوج الثانيين، ديما كنمشيو بجوج. هما بقاونا جوج وغنجبدهم في خطره، لان عندي الصوفه هكا. هانتوما البنات نعاودوها، جوج لفات هي هادي. غنمشيو للفي اللي حداها وغنديروا الكروشي ديالنا ندخلوه ونجبدو. غنجبدو جوج الاولى، غنجبدو جوج الثانيين، ونجبدو جوج الثالثين بحال هكا. ها اللفه الاولى، ها اللفه الثانيه، جوج لفات. غنمشيو للفي ونديروا الكروشي في الفي ونجبدو الخيط. غيكونوا عندي 4 فوق الكروشي. غنجبد جوج الاولى، هما بقاو لي 3، ونجبد جوج الثانيين، سمحوا لي، كنجبد جوج الثانيين بحال هكا. وكنجبد في الاخر الاخر. شفتوا العلو ديالها كبير على ديال لفه واحده. ها اللفه الاولى، ها اللفه الثانيه، نمشي بحال هكا. كنجبدها، كنجبد المره الاولى، نجبد المره الثانيه، نجبد الخيط كله بحال هكا، ونجبد المره الثالثه. ديما كنجبدو بجوج جوج جوج ويتبش. شفتوا العلو ديال بلفتين شحال كبير؟ ها نتوما البنات، اللفه الاولى، اللفه الثانيه، ونجبد. ها هو الاولى، ها جوج الثانيين،
نحطو أن عندنا الخيط، ونجبد المره الثالثه جوج لفات. هاللفه الاولى الثانيه غنجي هنايا ونجبد، المره الثانيه غنجبد، والثالثه وغنجبد في خطره. هاللفه الاولى الثانيه كنجي هنايا كنجبد، هالاولى، هاد الثانيه، هاد الثالثه، هاد جوج لفات عاوتاني هكا. ها المره الاولى، ها المره الثانيه، ها المره الثالثه. هانتوما بقات لنا نكملو هادو جوج لفات ونجبد من الفي. غنجبد الاولى جوج، ها جوج الثانيين، ها جوج الثالثين. هانتوما البنات عاوتاني جوج لفات، نمشيو للفي ديالنا ونجبد الخيط. كيكونوا عندي 4، غنجبد جوج، غيبقاو 3. هي غادي ملي كنجبدو الخيط هو كيتناقص العدد ديال اللي فوق الكروشي. ها هما جوج، الاخرى جوج لفات الفي، ها جوج لفات عاوتاني، ها جوج وجوج الاخرين كاع. هانتوما جوج لفات عندنا السلسله الاخرى كاع، ها هي كنجبدو كيكون عندي 4، كنجبد في جوج الاولى، كنجبد جوج الثانيين هكا، وكنجبد الثالثين بحال هكا. هانتوما البنات غنطلعو نيت ب4 ديال الغرزات سلسلات، 1 2 3 4. 4 هما بمثابه عمود بلفتين. ها جوج لفات، نخلي الفي الاولى اللي عليها حطيت عليها ديك 3 سلسلات 4 سلسلات، ونمشي للفي الثانيه ونجبد. ها هي نجبد جوج الاولى، غنخدم الثانيين يبقاو جوج، نفس الفكره غتعاود. نخدم واحد المسافه البنات ونرجع ان شاء الله معكم ونكملوا التطبيق ديالها باش تبان لكم الغرزه ان شاء الله بعدا. هانتوما البنات يبان لكم دابا الخدمه كي دايره، بانت دابا العمود كي داير، شفتوه كيجي كبير وكيجي نيت بالمسافه بحال تقول الاعين بزاف واسعين. هانتوما جوج لفات كنديروا الفي كامله، كنجبدوا الخيط المره الاولى، كنهزوا جوج عيون كيبقاونا 3، كنجيو المره الثانيه جوج عيون كيبقاونا جوج، كيرجعنا وحده. عاوتاني جوج لفات كنمشيو للعمود للفي، كنخدموا المره الاولى جبدنا، هاي المره الاولى بقاونا جوج، ها المره الثانيه جوج، الثالثه جوج، 1. هاي جوج لفات، هاي عاوتاني بقاو عندي 4، هما عندي 4 دابا تكونوا لي 4. غنجبد جوج الاولى ونجبد جوج الثانيين والثالثه، عاوتاني جوج لفات. ها الفي هادي غنجبد جوج، غنجبد جوج في جوج، جوج لفات. غنمشي للفي الاخرى البنات، هيا شفتوا، ها هي شتي الفي الاخرى، غنهزها وغنخرج الخيط، وغيكون عندي 3 4 فوق الكروشي. غنجبد جوج غيبقاو لي 3، ونجبد جوج غيبقاو لي جوج، ونجبد الاخرى كاع في خطره. هانتوما البنات شتي هنايا مازال ما كملناش، يعني واخا الفي الاخرى كنلوي جوج لويات اللي ما بين هاد العمود، ما بين هاد العمود اللي بلفاتين وهاد السنسلات اللي 4 سنسلات، هادي راه هي بمثابه عمود، كندخل بيناتهم وكنجبد نفس بحال الاخرى. كيكون عندي 4 كنجبد جوج كيبقاو 3، وكنجبد جوج كيبقاو لي جوج، وكنجبد في الاخر. هانتوما البنات شفتوا كي كيجي واسع.
نقطعوا الخيط ديالنا ونرجعوا الخيط نجبدوه في هذيك العين ونجبدوه باش ما يتسرسبناش بحال هكا. نمشي نوريكم الدفتر كيفاش الفرق بيناتهم. هذا بعمود بلفه واحده شكل كيجي الخدمه مزيره، هانتوما. هذا بلفاتين شكل كيبان الخدمه. هذا كنديرو بزاف يعني في لي كاشكول ولا شي حاجه، ملي كنبغيو شي حاجه مزيره كنديرو بحال هكا نصف عمود بحال هكا. هما يبان لكم دابا البنات الفرق بيناتهم في الخدمه، شفتوا؟ المهم نردو بلايصاتهم. نقيو خدمتنا هذا الشونطيو اللي خدمنا اليوم، نقيوه من الخيط. كناخذوا الفيسر ديالنا كما العاده، كناخذوا كنحطوه هنايا كما قلت لكم بحال دائما. كناخذوا شنو كنديروا سليسيلات، هذا هو الرمز ديالهم. كنطلعوا بالسنسلات 3 4، لان دابا عندنا بجوج ديال اللافات غنديروا 1 2 3 4. كنديروا بحال الطي كنديروا فيه 2 ضربات، ها يعني بلفاتين. فهمتوا البنات؟ هكا عاوتاني كنجيو المره الثانيه بلفاتين بلفاتين. هذا هو الموديل. عاوتاني هنا كنجيو ب4 ديال السليسيلات وكنمشيو عليهم بالاعمده اللي بلفاتين. هذا هو الشكل ديالها في الباترون. كنتمنى تكون خفيفه ظريفه عليكم. الا عجبكم البنات الفيديو ديروا لي جيم، واللي مازال ما اشتركش يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا اي جديد. وكنتمنى نكون خفيفه وظريفه عليكم، وان شاء الله كما كنقول لكم دائما التطبيقات تحطوه في الفيس باش يكون صحيح ان شاء الله، وهكاك غتكون الافاده اكثر. وكنتمنى نلقاكم دائما بخير وعلى خير، والى غرزه ان شاء الله جديده وفي القريب نسالي الغرز الاساسيه وندوزو للتطبيقات ان شاء الله. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله البنات. يلا بسلام عليكم.